الاخوان الاخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، وان شاء الله تعالى نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وخاصكم تعرفوا ان اجمل فترة، يعني اجمل وقت، هو هذا الوقت هذا، وقت اخر مارس. كما تشوفوا تبارك الله كل شيء تيدفع الاخوان، والحمد لله. طاحت شوية ديال الشتاء، انتعشت عليه الفلاحة. كما تشوفوا تبارك الله الشعير راه ولا يغبي، كما تشوفوا تبارك الله راه خيرات مولانا. الاخوان، كما تشوفوا معايا، حنا تنصوروا لكم يعني الصورة بعيدة شوية باش يعني تمتعوا شويه، تشوفوا الطبيعه. ما نبقاش نصور الاخوان zoomé، نصور هذه البلاصة يعني بحال ما كاين والو، ولكن اختاريت في هذا الفيديو نصور لكم الطبيعة كما تنشوفها انا. غادي تشوفوا احسن نتوما ان شاء الله تعالى. وتبارك الله راه موسم فلاحي مبشر، موسم فلاحي يثلج القلوب، كاين الخير ان شاء الله تعالى هذا العام. الاخوان، خليكم مع هذه الاجواء الغنية عن التعريف وغنيه عن الوصف. الاخوان، كما تشوفوا تبارك الله، تبارك الله الاخوان، ما شاء الله، كما تشوفوا معنا خيرات ربي. يا تبارك الله الاخوان، شحال هذا ما جينا نصور لكم هذه البلاصه، غنصورها لكم الليلة وغادي تفاجئوا صراحه، غادي تفاجئوا بهذه الخيرات اللي كاينه. الخيرات تبارك الله، خيرات ربي. وغادي نرجعوا نمشيو الاخوان تشوفوا تبارك الله الخرطال اش داير حتى هو. تبارك الله الاخوان، كما تشوفوا معنا راه خيرات ربي الاخوان تبارك الله. شو الماكينه فين الماكينة اللي غدرس هذا الشعير؟ شوفوا الطاولة الاخوان تبارك الله، تقريبا 160 متر ولا اكثر، يعني الماكينة اللي غادا. تبارك الله الاخوان، الخيرات ربي كبيرة الاخوان. هذا العام صراحة غيعوض كاع السنوات اللي دازوا، والحمد لله الاخوان. ودائما الكلمة الشهيرة اللي تنقول، الله يستر من الافات. هادشي اللي تنقول الاخوان، نطلبوا الاخوان، ونتمنوا ان شاء الله تستمر هاد الاجواء باردة والتساقطات المطريه من حين لاخر. هانتوما تبارك الله الاخوان، تبارك الله راه نور هذا، بدا تيعمر دابا. واولا وقبل كل شيء الاخوان، عواشر مباركه، وباش ما تمنيتو تعيدوا تعاودوا ان شاء الله تعالى. وتحياتي لكم على التفاعل ديالكم. نتوما الاخوان تبارك الله فين دزت هذاك النهار من هنايا، ولكن دابا راه ما كاينش منين ندوز الاخوان. كما تشوفوا معايا الدنيا غلقت بالربيع، غلقت بالزرع تبارك الله. ها انتم هاد ال fossé راه كانت تردم الاخوان، عاد حفروا الماء. هاد الماء اللي جا راه عاد تحفر، يعني ردموه هاد ال fossé، يعني ريبوه وقادوه وعطاو الارض، ولكن راه فاش جا الماء هانتوما تتشوفوا تبارك الله. تبارك الله الاخوان، دابا نهبطوا حنا لل fossé ونصوروا لكم الاخوان. خاصني نهز يدي الفوق لان الزرع ولا طويل عليا الاخوان، فهمتوا؟ دابا خاصني نهز يدي الفوق باش نصور لكم. هذه لا بغيت نصور خاصني نهز يدي الفوق. تشوف انا راه غادي فيه دابا وراه قريب للتليفون كما تتشوف. هانتوما تتشوفوا هاد الخيرات الاخوان ما شاء الله. راه ماشي غير هاد المنطقة الاخوان، حنا دابا صورنا لكم هاد المنطقة، راه المغرب كامل الحمد لله الخير موجود، خير موجود، غير بنادم اللي جاي يبغي يجوع راسو. خير موجود، لا البهايم ولا الزرع ولا الماء، الحمد لله كل شيء موجود هذا العام ان شاء الله تعالى. غير هو واحد القضية، بنادم ما تيقنع شيء، ما تيقنع شيء، ما عرفتش تيقول غادي يتموا البهايم ولا غادي، الله اعلم النية ديالو. هذاك الشيء علاش تصيب بنادم تيدحس على اي حاجة مشينا ليها تلقاو فيها الدحاس، تصيب بنادم تيداحس ويدابز ويتسابق كل هذيك واحد العادة الاخوان، ماشي يعني صراحة خاصنا نحيدوا هذه العادة هذه. ما شاء الله الاخوان، يعني تنتخواو وطالعين تنصوروا لكم الاخوان، ما عندناش منين ندوزو صراحة، بغينا شي ندوزو في الزرع نخسروه. تبارك الله الاخوان، ها انتم الخير الاخوان موجود تبارك الله. الربيع الاخوان، هذا الربيع. تبارك الله تبارك الله، خيرات الله الاخوان. عاد تنجو الفارينه دابا، هي الاخوان هذه فارينه كما تشوفوا تبارك الله، راه حتى هي صف نورت، ها هي النواره ديالها اللي تيقول لك الزرع ما تينورش، راه تينور الاخوان، ها النواره ديالو. والعام تبارك الله جا مزيان، صبت الشتاء مزيان وتابعت الشتاء، وحاليا راه ولات تصب مرة مرة، صبت الحمد لله شي حاجة ديال الشتاء وزيان عليها الزرع كما تشوفوا، عطى اللون ديالو، يعني النظرة ديالو زينة. تبارك الله. كاين البرد الاخوان اليوم، شوية البرد في هذه العشية تحرك، الشتا داخله ان شاء الله تعالى. كاين الرعد الاخوان، نتيجة هذا المنخفض اللي كان مرتقب، وراه توقعات ثابتة ان شاء الله، كاين الشتا ان شاء الله تعالى. وفي هذه العشية ان شاء الله حنا غادي نديروا النشرة الجوية، وغادي تكون مفصلة ومبسطه ان شاء الله تعالى. واللي التواصل الاخوان، حتى رقم التليفون اللي بغاة، تيسولوا الناس بزاف على النمرة ديال التليفون 06 30 30 78 27، وفي اي وقت حنا تنجاوبوا الاخوان ديالنا، اي واحد اتصل بينا تنجاوبوه. حنا الهدف ديالنا هي نشاركوا مع الاخوان اجواء ماشي من صنع الذكاء الاصطناعي. معاكم انسان تقدم لكم هذا المحتوى، الحمد لله ملي لقيتوا هذا المحتوى طبيعي، ما راه بقى غير الذكاء الاصطناعي، ما تفرقوا ما بينه وما بين الاصلي. وحنا غادي نبقاو متبعين هذا المحتوى الاخوان، راه كيما قلت لكم من نهار نبت الزرع وحنا متبعين حتى ان شاء الله تدور الماكينة، حتى تجي الماكينة تبلاصي، ونبقاو مرة مرة نلوحوا لكم الاجواء الحصاد وهكذا. المهم خيرات هذا العام، خيرات ربي هذا العام. هاد البلاصة اللي تشوفوها قليله الاخوان هنايا، والزرع شوية ناقص، راه من الماء بزاف، الماء بزاف الاخوان. هاد البلاصة تبقى تتشد الماء بزاف، وراه باقا سارده. تبارك الله راه خير ربي هذا الاخوان. كيف ما قلنا لكم الاخوان، بالنسبة للبر راكم عارفين، راه حنا حاضرين عليه. الشناقه يشدوا كما تيقولوا في خلاخلهم، يعني الشناقه هاد العام البال غيدير واحد الثمن خيالي. خيالي الاخوان خيالي. وبالنسبة للحبوب تبارك الله راه موجودة، ها هو راه جفاف وها باقا ما دخلت السلعة، وحاليا الفارينه راه ما دايرهش الثمن 6000 ريال الكيلو. اي وما بالك بالعام الجاي ان شاء الله تعالى هاد الخيرات شحال بغا دير؟ غدير 30 ريال. الحمد لله كلشي يشري الزرع، كلشي ياكل، كلشي يشرب، كلشي يدير التبن، كلشي يبني النوادر. هادشي اللي بغينا حنا، الخير يعم وتعم الخيرات للبلاد، والله يستر من الافات. ثم تبارك الله الاجواء هذا ما مفارقش معايا، هذا فين ما مشيت نصور ها هو معايا. هانتوما الاخوان الخيرات تبارك الله، ها من هاد المنطقة لهاد المنطقة، ها نتوما تشوفوا تبارك الله فارين. ها من هنا لهنا الاخوان تشوفوا الخيرات تبارك الله مستمرة. ها من هنا هاد الميزة طلعت من هاد الجهة هادي، انا جيت انا وصلت هنا للطريق، قطعت هاد الطريق، ها انا غادي نلقى الخير مازال. وكان هتجي وتشوف الخيرات تبارك الله، تريتيكا، الفارينه، الشعير، بوزغيبه، كل شيء تبارك الله خيرات مولانا. حنا درنا دوره الاخوان في المناطق كيما شفتوا، راه نفس الفلاحة. حنا غادي نبقاو متبعين هاد المنطقة من السبوله اللي يعمر ونشوفوا الخير ان شاء الله. خير عم الخير عم جميع البلاد، الله يكمل بالخير ان شاء الله تعالى. وهذا الشيء اللي غادي نقوله. ها انتم الاخوان المهم الاخوان حتى طولت عليكم سمحوا لينا، وحنا فقط باغيين باش نمتعوكم معنا في هذه الاجواء ديال الطبيعة، وتنشكركم كاملين على المتابعة وعلى الدعم ديالكم اللي دائما تلقاوكم تتفاعلوا معنا وتتخلوا لينا تعاليق زوينة وعواشر مباركة. تنشكركم على المتابعة والى اللقاء.